تعرف عليكي؟ نهال زواهرة، موظفة في دكان محمية غابات عجلون. هلا لما بيجي الزائر بيجي بشوف المشروع على أرض الواقع، بس بنهاية زيارته لازم يزور دكانة الطبيعة ويشتري هاي المنتجات من الفروع اللي منتشرة في المملكة، سواء كانت في محمية ضانا، دبين، موجب، عجلون. هلا بنجمعها كلها بدكان اسمها دكانة الطبيعة، واحنا بنشجع الناس انهم يزوروا الدكاكين الموجودة في محميات المنتشرة في الأردن، واللي ممكن الزائر انه ياخذ شيء طبيعي ومضمون 100%. اهلا وسهلا.